مرحبا، كيف حالكم؟ بما انه هلا موسم الرشح والقحة والكل حلقه هيك بوجعه، فرح اعطيكم وصفة رائعة جدا، قنبلة من الفوائد، وممكن تستعملوها باكثر من طريقة. اسمها العسل الذهبي. هذا طبعا عسل، ممكن تجيبوا عسل طبعا يكون نوعه كتير منيح. وراح نخلط معاه معلقة صغيرة من الزنجبيل، تمام، البودرة، ومعلقة من الكركم. كركم طبعا بتجيبوه مطحون. واخر اشي راح نحط حتى نزيد كفاءة الكركم ويشتغل بشكل كتير منيح اللي هو الفلفل الاسود. راح نخلطهم كلهم مع بعض بهذا الشكل. طبعا العسل تقريبا يعني 7 معالق. راح نخلطه بهذا الشكل وراح يتحول عنا لهذا اللون. ممكن نتناوله على الريق، ممكن نحلي فيه المشروبات اللي بنشربها، الشاي او حتى شاي الزهورات اللي بتشربوه حتى يرفع المناعة عندكم. صحتين وعافية.